السلام عليكم ورحمة الله أصدقاء ديالي مرة أخرى على درس جديد في قناتي فرنسي فصيل للناس مبتدئين في اللغة الفرنسية. كنتمنى أنكم تكونوا بخير وتستافدوا من لا فيديو ديال اليوم كباقي لي فيديو اللي فاتوا، وتبارطاجيو لا فيديو مع الأصدقاء ديالكم باش كلشي يستافد، وحتى اللي عنده شي سؤال ولا بغا يسولو يخليه لنا في الكومونتير باش نجاوبكم عليهم ان شاء الله. وما تنساوش تدعمونا بلايك. كما كتعرفوا الدرس اللي فات هضرنا فيه على لي 3 جروب والافعال اللي كينتميو كل جروب في اللغه الفرنسيه، والازمنه الاكثر تداولا في اللغه الفرنسيه اللي هما 4. كيف ما وعدتكم وقلت لكم كل جروب غنديروا له حصه، يعني كل جروب غنشوفوا في حصه اللي هو خدينا اليوم. لا بروميير جروب غنشوفوه اليوم ان شاء الله، ومازال درس اخر حصه اخرى نشوفوا فيها لا دوزيام جروب، وكذلك حصه اخرى غنشوفوا فيها لا تروازيام جروب. لا بروميير جروب les verbes que se terminent par ER à l'infinitif, ils représentent près de 90% des verbes. عندنا أفعال اللي كينتهيو ب ER terminés par ER اللي كينتهيو ب ER في اللغة الفرنسية كيمثلوا 90% اللي كينتميو لا بروميير كوب، يعني 90% ديال لي فيرب كينتميو لا بروميير كوب في اللغة الفرنسية اللي هما كينتهيو ب ER. غنشوفوا قليل من هاد الافعال لي فيرب commencer, frapper, monter, entrer, parler etc. العديد والعديد كيف ما قلنا 90% اللي كيمثلوا لينا الافعال اللي كينتهيو ب او ار اللي كينتميو لا بروميير كول. غنشوفوا اليوم هاد الافعال اللي كينتهيو ب او ار تصريفهم في الازمنه باربعه اللي هما هضرنا عليهم في الحصه اللي فاتت. الازمنه اللي عندنا هما بريزون، فيتور سامبل، باسي كومبوزي في الصفحه الاخرى، والامبارفي. هاد الازمنه اللي اكثر تداولا في اللغه الفرنسيه، الناس اللي بغاو يهضروا اللغه الفرنسيه يتكلموا بها او جاتهم فرصه يمشيو لبرا وخصهم اللغه الفرنسيه او بغاو يفهموا الى غير ذلك، هاد الازمنه اللي عندنا اكثر تداولا في اللغه الفرنسيه اللي خصهم يركزوا عليها. غنشوفوا لو بريزون اي زمن الحاضر. الحاضر، ما معنى الحاضر؟ والحاضر هو شي حاجه كنعيشوها الان، بريزون في البريزون. Les terminaisons au présent de l'indicatif sont النهايات اللي كنستعملوها تصريف الفعل في بريزون كتاخد هاد النهايات او، او ار، او، او ان اس، او زد، او ان تي حسب كل ضمير. كيف ما كتعرفوا الضمائر اللي عندنا في اللغه الفرنسيه جو، تي، ال، كذلك اون، نو، فو، ال افيك اس، ال افيك اس. On a le verbe parler. Le verbe parler غنشوفو تصريفو في زمن الحاضر اي لو بريزون. قلنا افعال اللي كينتهيو ب او ار منهم parler. دائما في البريزون كنجيو كنحيدو هاد او ار، كنحذفوها وكنخليو غير هادي راديكال بارل، كتبقى غير بار، وكنزيدو عليها هاد النهايات حسب نهاية كل ضمير. هاد النهايات اللي خاصكم تحفظوهم راه هما اللي غتستعملوهم في اي فيرب كينتهي ب او ار اللي قلنا هما اغلبيه لي فيرب كينتهيو ب او ار اللي كيمثلوا لنا 90% اللي كينتميو لا بروميير كوب. بارل حذفنا ليها او ار خلينا غير بارل، بارلي خلينا غير بارل، بارل زدنا عليها نهايه كيف ما كتشوف ولات عندنا جو بارل او في الاخر، tu parles es في الاخر، et le l on parle e في الاخر. nous parlons ons زدنا عليها كيف ما كتبان لكم. vous parlez ez، elle ou elle parlent parle
كذلك عفوا او ان تي ما كتنطقش، باغ او ان تي ما كتنطقش، ما كنطقوهاش. كيف ما وضحت لكم باللون الاصفر النهايات اللي زدناهم، هاد النهايات خصكم تحفظوهم عن ظهر قلب، غتوظفوهم في كيف ما كان فيرب اللي كينتهي ب او ار غادي تزيدوهم عليه، غتحيدوا لي او ار وغتوظفوهم فيه. في الزمن الحاضر اي لو بريزون امتى كنستعملوه كيف ما كنقولوا aujourd'hui اليوم، سي اليوم، maintenant الان، en ce moment هذه اللحظه، actuellement حاليا، الى غير ذلك. الاوقات اللي يمكن لينا نستعملوا فيها الزمن الحاضر لو بريزون. غنمشيو دابا لو فيتور سامبل المستقبل. عندنا لو فيتور سامبل وعندنا كذلك لو فيتور بروش اللي غنديروا ليه تا هو شي حصه ونهضروا عليه، اللي كذلك تا هو سهل وسهل كثير في الاستعمال. غنهضروا عليه ان شاء الله في حصه، غنديروا ليه حصه خاصه. لو فيتور سامبل المستقبل اللي غيجينا في المستقبل. on ajoute les terminaisons AI, AS, A, ONS, EZ, ONT à l'infinitif du verbe. l'infinitif du verbe كنزيدو لي on ajoute les terminaisons هادو، كنزيدو لي هادو، كنخليو لو فيرب كيف ما هو. مثلا هنا خدينا باغلي اللي هو اللي غنهضروا عليه، باغلي كنخليو كيف ما هو، ما كنحذفوش لو او ار، كنخليو كيف ما هو، كنزيدو عليه هاد النهايات حسب كل ضمير ضمائر اللي عندنا. نشوفوا تصريف كل حيدة. جو بارلوغي كيف ما كيبان لكم لو فيرب بارلي هو كيف ما هو، خديناه وزدنا عليه اي. tu parleras AS et le elle parlera A. Nous parlerons ONS. Vous parlerez EZ et le elle parleront ONT. كيف ما كيبان لكم في لو فيتور سامبل كنخليو لو فيرب كيف ما هو وكنزيدو ليه هاد النهايات. هاد النهايات هما اللي غتحفظوهم وتبقاو تزيدوهم على اي فيرب كينتهي ب او ار. امتى كنهضروا على لو فيتور سامبل، يعني امتى كان لينا نصرفوا على حساب لو فيتور سامبل؟ ملي كنهضروا على المستقبل اللي قلنا هو دوماه، غدا، لا سومين بروشان، الاسبوع المقبل، دون الموا، الشهر المقبل، الى غير ذلك اكسيتيرا. اي زمن الماضي عندنا لو باسي، عندنا فيه باسي كومبوزي زمن الماضي المركب، لامبارفي الماضي البعيد، وغنشوفوا الفرق اللي ما بيناتهم. هاد باسي كومبوزي و لامبارفي اكثر تداولا في اللغه الفرنسيه. عندنا لو باسي كومبوزي اي الماضي المركب، مركب من مساعد الفعل وفعل، من لوكسيليير اي لو فيرب. كيف ما كنشوفوا هنا عندنا مركب من طرفين، من لوكسيليير اي لو فيرب. j'ai parlé et le verbe avoir. وكذلك غنشوفوا حصه خاصه اللي غنهضروا فيها على شنو هما الافعال اللي كيمشيو مع لوكسيليير avoir، وشنو هما الافعال او لي فيرب اللي كيمشيو مع لوكسيليير être. كذلك غنشوفوا حصه اخرى افعال يمكن لينا نستعملوا مع لوكسيليير avoir والافعال اللي غنستعملوا مع لوكسيليير être. بالنسبه لو فيرب بارلي غنستعملوه مع لو فيرب avoir اللي عندنا هنا. j'ai parlé, tu as parlé, et le elle, on a parlé, nous avons parlé, vous avez parlé, et le elles ont parlé. عفوا هنا مكايناش او لحقاش عندنا
فويل ا. النهايات اللي كياخذوهم او كنحذفوا ار كيف ما درنا قبيله ونزيدو او افيك اكسون في نهايه كل فيرب. بالنسبه لي فيرب بروميير كور كيف ما قلنا غنشوفوا ان شاء الله لي فيرب اللي كيمشيو مع لوكسيليير اتر اي لي فيرب اللي كيمشيو مع لوكسيليير افوار. بالنسبه للزمن الماضي البعيد l'imparfait. L'imparfait. Les terminaisons ou l'imparfait de l'indicatif sont AIS, AIS, AIT, EONS, IEZ, AIENT. النهايات اللي كياخدها لو فيرب عند تصريفه في l'imparfait هما هادو حسب كل ضمير الضمائر اللي عندنا. لو فيرب بارلي كما هضرتكم عليه قبيله كنحذفوا او ار. كنحذفوا او ار كنزيدوا عليهم هاد النهايات حسب كل نهايه كل ضمير. جو بارلي tu parlais et le elle parlait. كيف ما كتلاحظوا جو tu et le elle عندهم نفس النطق. parler parler parler. Nous parlions, vous parliez et le elle parlait. هادو هما النهايات اللي كياخدها كل فعل حسب كل ضمير. بالنسبه كما كيبان لكم هنا عندنا لو باسي كومبوزي الى بارفي هما بجوجهم ماضي هذا الماضي البعيد هذا الماضي المركب. اشنو الفرق ما بين كل واحد؟ امتى كنخدموا كل واحد؟ لامبارفي كنخدموه في شي حدث اللي في الماضي دام واحد المده طويله. بالنسبه للباسي كومبوزي كنخدموا لواحد الحدث اللي وقع في الماضي وقع يعني في واحد مده صغيره فرمشة عين او في مده صغيره الى غير ذلك. بالنسبه للامبارفي كيف ما قلنا حدث اللي وقع دام واحد المده طويله في الماضي او وصف شيء في الماضي لوصف شيء في الماضي. ناخذ واحد المثال بالنسبه للامبارفي باش تفهموا اكثر. quand j'étais petit j'adorais manger دي غلاس. مني كنت صغيره كان كيعجبني ناكل الكلاص. كيف ما كيبان لكم هنا خدمنا لو فيرب عفوا زمن الماضي البعيد لامبارفي. علاش وصفت واحد المده اللي كنت فيها انا صغيره يعني في الصغر ديالي راه ماشي عشت واحد المده قليله صافي واحد المده دازت طويله واحد بيريود طويله فتره طويله دازت في حياتي ديال مرحله الصغر اللي هي كان كيعجبني ناكل فيها الكلاص. هما كذلك عندهم نفس اوقات البارحه لا سومين ديغيير الاسبوع اللي فات il y a longtemps منذ مده طويله اكسيتيرا الى غير ذلك. ان شاء الله في الدرس ديالنا ديال المقبل اللي غنهضروا على لي فيرب كينتميو لا دوزيام جروب التصريف ديالهم في كل زمان على حده وكذلك غنشوفوا لا تروازيام جروب وكذلك غنشوفوا كيف ما قلت لكم لي فيرب اللي كيمشيو مع لوكسيليير اتر اي لي فيرب اللي كيمشيو مع لا تروازيام اتر لا لوكسيليير افوار عفوا. وغنزيدو كثر وكثر غنهضروا على الازمنه باسي كومبوزي ولا امبارفي غنهضروا فيه درس خاص مقارنه ما بيناتهم وغنعطيو كل مثال عن حده باش تفهموا اكثر امتى تهضروا في باسي كومبوزي امتى تهضروا على في لامبارفي امتى توظفوا كل واحد. كنتمنى انكم تستافدوا معنا من لا فيديو ديال اليوم ولا فيديو من احسن تعاودوا او لا تيلوتشارجيو في لا تليفون ديال في هذا في لا فيديو في التليفون ديالكم باش تستافدوا
والى الدرس المقبل ان شاء الله بحول الله.